هذوك رخاص تهضر عليهم، رجال عليك تاع. ثم الا تعكسوها لي انا الفرحة تاعي ما تكملش. انا مادام الزربوط حبيبي قاعد باللعب كاع ما خافش. قعد مع صاحبك، ما تخليش لوحده. هذا بنادم ماش عاجبني، هو اللي غادي يدخلك في حيط. مالك قيدوك؟ انا جيتك على جال ميدو، عندها شوية مشاكل راني بين نكذب عليه. شاك دير هنا زربوطي؟ هادي ماشي بلاصة نيرو. سموني الزربوطه سي كولومبو. جيت نشط هاد البلايص راكتين والنيرو شتاه الفوقو وما كاين mouvement حركة. سما انت جيت البارح راك باغي تولي تحكم. تخافش، انا ما نديرش صوالح من راسي. امين والزومبو هما قالوا لي دير كيما تبغي. الدورات اللي راك تدورهم مش عاجبيني صاحبي. انا ماشي امين ولا زومبو. المهم جيت في وقتك، السلعة كملت وماذا بك تزيدني. الحاجة الاولى انا ماني جاي عندك، الحاجة الزوجة غادي تعمى عليها. باغي تداصرني، باغي تولي صاحبي، غير اختك مني تموس والسكافي. انا الزربوط انا. نيرو صاحبي. امين. بابا. لاباس؟ الحمد لله. مالك بدلت بلاصتك؟ لا، الزربوط ترسلني هنا قال لك ضب على ميدو. علاش كاين غير الخير، ما عنده والو. والله ما على بالي، انا عيطوا لي قالوا لك ضب عليه جيت. ايه صح، معليش، ايا هو جديد شو كاين؟ شو عمي خويا عزيز، صبر عليا شوية، راك عارف la somme كبيرة وانا اللي معاكم ما عندي وين نروح صاحبي. لا مانيش على دراهم صاحبي، c'est bon تريبل. انا على الشيباني تاعك يا ريحت شوية. الله يحفظك امين، راك تعرف شوية شوية مع المرض نسعفوا صاحبي. ربي يجيب لها الشفاء ان شاء الله. تهلا فيهم الوالدين ما يتعوضوش، كي تعيا بهادي رفدهم بهادي. يا صاحبي. يحفظك امين. هيا تهلا. صحيح صاحبي. ساره. oui كولومبو. يا دا شو درتي فيها؟ مازال راهم يخرجوا، toujours يخلوا واحد في الدار. بصح انت راكي تدخلي عندهم للدار، شوفي هناك شقال شباب خلينا نصدموا. كولومبو 2 ملاير تاع ذهب ماشي سهلة. سمعيني، حنا ماناش دايرينك هنا باش تعسيهم، انا دايرينك باش تخوي الدار. الا قعدنا كيما هكا ما غادي نديرو والو. ساعة دوك ندير possible تاعي ونشوف شنو ندير. هيا تام بعدين. امين. ايه يا شيخنا. السلام عليكم. عليكم السلام. راني مسحقك من الساعة، راني قارع لك، عندي هضره معك. اوه شيخ تفضل، راني نسمع لك. شوف، عندك avenir شابه، تا boxeur ما تنساش، بصح شوالي راك طلص. على بالي، وراني نسيي نجبد ال maximum. انت تاني ما تنساش تدعينا بالهداية. الله يهدينا ويهديك ان شاء الله. انت انسان ناس ملاح، باباك انسان طيب، خوك مسقم والله يبارك، انت ماشي تاع صوالح. ما تنساش صاحبي، تتاخذ بالاسباب كانها كل شيء، وتتوكل على الله كانها ليست بشيء. الدعاء وحده ما يدير والو خويا، ربي يسهلك ان شاء الله. بارك الله فيك شيخ، والله الهضرة في بلاصتها. يعطيك الخير. السلام عليكم. مراد صاحبي، هذه هي هدر يحضر. باينة باللي صح، قول لي فاش تسحقني. غادي نسلك عند الشيخ تاع امين، قول له راه يبيع لي، قول له ماذا بيك تاع الساعة. تما انت راك باغيني نحرقها معاه، دوك ندبر راسي. ايا صاي غادي نخليها عليك. امين سمو يتحاوس شي لي بلا ما يتحلكم.